التليفون حاجة عاد حاجة طبيعية، سما حاجة كيما الماء كيما نقولوا. ما نجمش صراحة، ما نجمش. عندي jouet، عندي هكذا les vidéos، افلام نتبعهم، حوايج بزاف، السوشيال ميديا، تيك توك، فيسبوك، بزاف صوالح. العالم العربي تقريبا 90% بلا تليفون ما ينجمش يعيش. مرحبا بك. الله مرحبا بك، الخير ان شاء الله. عايشك. est-ce que تنجم تعيش من غير تليفون؟ ما نجمش صراحة، ما نجمش. كيف يفسر؟ ما التليفون حاجة عاد حاجة طبيعية، سما حاجة كيما الماء كيما نقولوا، سما التليفون تقريبا كيما الماء، تهضري به، تتصلي به مع العالم، تشرب تشبع ما هكاك معناها، تشرب تشبع تعاود تزيد تعطش هكذاك بعد. شنو عندك في التليفون هكا l'important اللي لازك باش تشدو 24 ساعة؟ عندي jouet، عندي هكذا les vidéos، افلام نتبعهم، حوايج بزاف، السوشيال ميديا، تيك توك، فيسبوك، بزاف صوالح. حسب رايك قداش بالمية العباد اللي قاعدة توا شاده التليفون؟ العالم العربي اكل العالم العربي. ما تو وين ما تمشي تلقى اللي هذايا شاد التليفون و ايه العالم العربي تقريبا 90% بلا تليفون ما ينجمش يعيش. كان يخيروك ما بين camping والا معناها تشد مواقع التواصل الاجتماعي، شنو تختار؟ انا نختار المغامرات. المغامرات نختار من ناحية تليفون، مغامرات normal. التليفون يتسكر، معناها تاكلوا لبرا، تطيبوا لبرا، تعملوا كل شيء لبرا، اما التليفون ما يتمسش جملة. حتى بالسرقة ما كانش. لا ما كانش. نختار المغامرات، ما زلت ماشي في المغامرات. نختار الطبيعة. الطبيعة والصيد والحوايج هذوك نحبهم بزاف. البلايص اللي تمشيو وتكامبيو فيها في الجزائر شنو اساميها معناها العباد اللي تحب توا تمشي للجزائر تكامبي؟ كاين جيجل، منطقة تاع عائلات وما شاء الله فيها ال camping، فيها ما شاء الله. وكاين عنابة ثاني ما شاء الله، وبجاية، تيزي وزو. كاين الجزائر فيها بزاف بلايص camping، بومرداس، بزاف بزاف فيها الجزائر وين تروحي تكومبي. منين انت بالضبط من الجزائر؟ انا من ولاية بسكرة. تحكي امازيغي؟ لا ما نحكيش امازيغي، mais نفهم شوية parce que معاشرهم، انا عاشرت القبائل. هكا كلمة ولا كلمتين بالامازيغي. الزول. شنو معناتها؟ مرحبا. قل لي كلمة اخرى. نقول لك بالشاويه. قل. الزول فلاك، هذه بالقبيليه الزول فلاك. ايش معناتها؟ كيف حالك كما نقولوا. merci. merci beaucoup. التليفون حاجة عاد حاجة طبيعية، سما حاجة كيما الماء كيما نقولوا. ما نجمش صراحة، ما نجمش. عندي jouet، عندي هكذا les vidéos، افلام نتبعهم، حوايج بزاف، السوشيال ميديا، تيك توك، فيسبوك، بزاف صوالح. العالم العربي تقريبا 90% بلا تليفون ما ينجمش يعيش.